إحسان حمود، معروف بالسنسون، أشهر شوي من اسمي هو. كنت أطلع على المباريات مع خيي وهيك، تعلقت بالجمهور، صرت حس حالي إذا ما كل أسبوع بكون بين هذا الجمهور، حس حالي إنه في شيء غلط، لحتى وصلت لمرحلة إنه صار أغلب الجمهور بيعرف اسمي. حتى يوم عن يوم وصلنا لهيدي المرحلة إنه نكون بقيادة الجمهور. ما هي مسؤولية كتير كبيرة، معاناة ببعض المحلات. الواحد بده يضحي بكتير أمور بحياته. صراحة يعني ما كنت متوقع هذا الشيء، بس إنه لقيت حالي عم ضحي بأمور كتير مهمة بتعني لي بحياتي لحتى أكون واحد من قادة هذا الجمهور. عندك يمكن تركيز أكثر من بعض اللعيبة أو من بعض الجهاز الفني، لأنه حسب نتيجة المباراة، حسب السيناريو، أنت بيكون عندك شغل، بيكون عندك نظرة وين بدك شو بدك تعمل، شو بدك تقول. كانت نتيجة سلبية الجمهور بينزل شوي، بدك ترجع تطلعه مثل ما تطلع الفريق. فهذه مسؤولية كبيرة، يعني عم تحكي أنت يعني في خطة عمل لنطلع على المدرج، حتى ميكرو أوقات نحن ما بنستعمل، وهي تعبانة صراحة. أنت صرنا نعرف إنه نروح على المباراة، نحن بعض المباراة في عنا يومين ثلاثة ما بنقدر نتواصل مع العالم بالصوت، فصرت خلص اتعود. وحتى بقول لك انا في سيناريو للمباراه، يعني يمكن انا بريحها 10 دقائق ربع ساعه، برجع بشجع 10 دقائق ربع ساعه، برجع بريحها. صار في سيناريو للمباراه، يعني حسب سيناريو المباراه، حسب نتيجه المباراه. اذا انت ربحان 3-4-0 خلص ساعتها بتمشي على نمط خفيف. اذا انت بحاجه للفريق يشتغل ويعدل النتيجه، يسجل، يربح، انت بتشتغل على نمط كثير عالي. انا اغلب قعدتي على التليفون او على اللابتوب هي جماهير، بحضر جمهور، بعرف كل الجماهير. حتى عندي علاقات تقريبا بثلاث ارباع البلدان، بين كاب والالتراس، قائد جماهير، ان كان باوروبا او ان كان بالخليج، لبناني، عربي، اي حدا دائما عندي علاقات، بحضر، بتابع، بنتواصل. في جروبات نحن واتساب فايتين ببعض فيها، دائما بنحكي مع بعض، بنتواصل مع بعض، دائما بنعطي افكار مع بعض، دائما بننتقد بعض. يا ريت لو وظيفه بيكون عنده شغل محدد، بيروح بيعمله وبيجي. لا، قائد الجمهور مش وظيفه، اكبر من وظائف بكتير، لانه عليه مسؤوليات، عليه امور لازم يلتزم فيها، عليه يهدي الوضع، عليه يحمل الوضع، عليه يضبط، عليه كتير امور. بقول لك خطه عمل صراحه كتير كبيره، لانه انا بالنهايه هذا شغف. انا لما رحت على قطر كان انه انا عم بحضر كاس عالم، عم شجع بلد عربي، هذا كان شغف الي. ما بحس انه انا حروح اعمل هذا الشيء مع اي فريق ان كان ما بحبه، لازم اكون متعلق فيه، لازم اكون بحبه، لازم يكون فريق بيعني لي، فريق بشجعه. فما بحس انه هذا شيء تجاره، هذا منه تجاره، هذا شيء شغف، حب، انت شو حابب. اكيد هلا انا عندي علاقات مع الخصم اكثر لانه الخصم صار بمطرح المطارح يهابك، يعرف انه انت لك تاثير عليه اكثر من على فريقه ببعض المحلات. كمان نحن بنفكر بالخصم، كيف كل خصم له طريقه تستفزه فيها، له طريقه تطلعه من المباراه، له طريقه تاثر عليه. فكمان هيدي لها دراسه ولها دراسه شخصيات بالملعب، مين التشكيله، اوقات تطلع تشكيله خصمك لتعرف كيف تتصرف معه بالمباراه. اذا عندك مباراه مع فريق من المستوى تحت، ما عنده التحضير، ما عنده شغل وهيك، بينما اذا انت عندك مباراه ديربي او مباراه كلاسيكو، بدك تشتغل مثل ما عم يشتغل الجهاز الفني، بدك تساعدهم، بدك تكون لاعب رقم 12، واوقات اللاعب رقم 1، مش اسم بس، بالنهايه لك وظيفه بدك تعملها، تشجع فريقك، تضغط على الخصم، تاثر على السيناريو المباراه كلياته. بنحضر محاضرات عن التاثير الجماهيري على كره القدم العالميه وهيك. شو دورك انت، خاصه انه انت مؤثر جماهيري او قائد جمهوري وهيك. فهي نوع من انواع الدراسات، هي نوع من انواع انه كيف انت تطور هذا الشيء. ما فيك تضلك نفس الشيء، ما فيك تضلك نفس الغناي، ما فيك تضلك على نفس النمط. دائما لازم تفوت شيء جديد، دائما لازم تحسن، دائما لازم تطور. لك هو التشجيع هو بيجي من الشارع، قلة الأدب بتيجي من الشارع. فاللي عم بصير انه الجمهور صار يتأثر بوضع البلد، بظروف البلد، بالفساد اللي شوي حاصل بالبلد. فهذا ضرب على الجمهور اللي هو رايح يفرغ هالشيء اللي عنده بالشيء اللي بيحبه. فكرمال هيك نحن عم نشوف شوية شواذ ببعض المطارح. المدرج بيجمع اشكال الوان، بيجمع من كل الطوائف، بيجمع من كل الاعمار،
اي مشكله بدها تصير ممكن تاثر على الفريق، ممكن اللاعب يلتفت للمشكل، انت عليك تضبط هذا الشيء. طبعا بالمونه وبالعالم انه بتحبك وبتعرفك وبتعرف انت باي طريقه باي اسلوب بدك تحكي معهم فيها، هاي مسؤوليه، هاي مش من مكان بيقدر يطلع يعملها، مش من بيقدر يمون على الكل. يعني نحن مثلا خسرانين سيناريو مباراه خسران، بدك ترجع الفريق على المباراه. طبعا انت هون الجمهور بيكون ما له نفس، بدك انت تشتغل على العامل النفسي انك انت تحمسه لحتى يحمس الفريق، وهيدي صارت كل موسم بتصير بالمباريات الحاسمه. هي بتصير كنا عم نلعب نجمي انصار، كنا تاخرنا 1-0، طبعا شجعنا تعادلنا 1-1، ما في دقائق تسجل فينا هدف. اي فريق يعني تسجل فيه دغري بعد ما سجل هو بيموت، وفعلا نحن شفنا اللعيبه وقفت هيك انقهرت تضايقت. عم نحكي ثاني شوط، فانا على الميكرو صرت ابرم عند الجمهور وعند اللعيبه انه نحن بنجيب الماتش، قادرين نجيب الماتش، والنتيجه بتخلص 3-2، كانت 2-1 نتيجه، قلت لهم بتخلص 3-2 قلنا. اصريت على هذا الشيء، ضليتني ازرع بعقول الجمهور وبعقول اللعيبه انه نحن معنا وقت لنجيب المباراه. وفعلا بظرف يمكن 4 دقائق كنا مسجلين هدفين، ويعني ما بخبرك شو صار، انا ما عادش بينت صراحه.